يا بدر يا بدر يا بدر ماني عال لو صحتي عال شفني من الصدمات نفسية عليلها شيل حمل لو يشيل انها اجبال الله ومانه غير تصبح نثيلة هرمي من هموم الزمن واسحبت بال وانزل عن الجوكر وغيري يشيله من كثر ما شفت بحياتي من انذال بديت اشك ان نذالها فضيلة من كثر ما شفت بحياتي من انذال بديت احس ان نذالها فضيلة مطاح من عيني رجل طاحوا رجال ورجال يا ابن حنيف ما هي قليلة اقرب من اللي قالهم ضمن ما قال ركان بن حثلين راع الجزيلة هذا ولد عم وهذا ولد خال اقرب من اللي قالهم ضمن ما قال ركان بن حثلين راع الجزيلة هذا ولد عم وهذا ولد خال وهذا صديق ما ندور بديله سبحان منه يا بدر بدل الحال وحط الجفا بين الخليل وخليله هذا الزمن يبغى له لسان دلال من يستحي هالوقت واعز تيله وقت به الراعي غدا راعي ادلال كل على طاريه ينفض شليله من كان ساسه للرداء مضرب امثال اليوم يحسب من كباره القبيلة المال يا ابن حنيف ملعون ابو المال ذل العزيز وعز ناس ذليله.